السلام عليكم، شلونكم متابعيني؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم حبيت اصور لكم فيديو مشترياتي من المكياج. طبعا انتو تعرفون انا كان عندي فيديو مشتريات من المكياج على القناة مالتي وانمسحن الفيديوهات كلهن، فاليوم جبت لكم مشتريات جديدة ومكياج جديد، وان شاء الله هسه راح نبدي وياكم واشوفكم المكياج. نبدي وياكم هنا. اول شي بسم الله، هذني اظافر اصطناعية لونهن ابيض. انا قبل فترة اخذت شفافات لون شفاف، هذا اللون مالتهن ابيض. ذني اخذتهن ب1000، كلش حلو على الاظفر. فد يوم ان شاء الله اسوي لكم فيديو تركيب الاظافر. هاي العصارة تجي وياها. ذني ب1000. وقلت خل اشوفكم الاظافر اللي اشتريتهم قبل فترة. ذني شفافات يصيرن. ذني شفافات، بس اني جربتهن. هذني شفافات لونهن شفاف، يعني ما حلوات بالايد. هذا اللون الابيض احلى، هذا احلى طلع. هو نفس السعر، هذا سعره 1000 وهذا سعره 1000. بس هاي شنو؟ هذا اللاصق ماله تجي وياه عصارة. هاي العصارة، هذا ما يلزق الاظفر وكميته كلش قليلة، يعني الاظفر هم يوقع. فأنا جبت هذا اللاصق مثل القطرة تصير، هاي اضبط، يبقى نهار كامل الاظفر بيدك، غسلي مواعين، اشتغلي تنظيف اي شيء ما يوقع الاظفر. هذا اللاصق جبته ويا الاظافر الشفافة. ان شاء الله في يوم اصور لكم تركيب الاظافر. ذني قديمات ادي وذني جديدات. هنا عندي هذا كريم اللمسة الأخيرة من سيلفر مون، يعطي الشعر بريقة وجمال، يعطي شعرك بريقا وجمالا. هذا كريم الشعر، من تطلعين من الحمام تغسلين شعرك، ورا ما تغسليه وتمشطيه تخلي من هذا الكريم، يعطي نعومة كلش حلوة للشعر. هذا أنا أخذته ب2.5. أخذ ذني أقلام الحمر، ذني 6 أقلام، ألوانهم كلش حلوة. خل أشوفكم الألوان مالتها، شوفوها ألوان حلوة. هذا اللون البرونزي كلش حلو. شوفوا الألوان، الأحمر، البنفسجي، الوردي، هاي الألوان. خلينا نفتح هذا اللون، وريحته كلش طيبة. ذني أخذتن 6 ب1000 بالفواكه. ذني ريحة الفواكه، كل وحدة إلها ريحة طيبة، ريحة خاصة بيها. أو بنات حبيباتي، تذكرون هذا القلم اللي أخذته مال توتو بالفيديو السابق اللي انمسح؟ أنا ما كنت أعرف، أنا عبالي يعني بس من جهتين ينفتح. بنات قالوا لي لا، أكو بالنص هم قلم. هاي الفرشة اللي تجي وياها مال التاتو، هذا يجي مثل القلم هيجي، شوفوا. هذني أنا كنت أعرفهن، بس أكو بنات قالوا لي أكو بالنص هنا، شوفوها مثل الاسفنجة تصير. هذا هم الحاجب، كل الشغلة حلو هذا. وهذا القلم هم الحاجب جبته جديد اليوم ب1500، جبته هذا ب1500. هذا جبته ب1500، لون أسود، قلم حاجب، من بيها مثل الفرشة حتى تدمجين اللون. منه شكل على شكل مثلث. شوفوا كلش حلو يرسم الحاجب هذا القلم. هذا هو، اذا تريدون تاخذون الصورة وتشترون مثله. واخذت ايضا شوفوا ايش قد شكله حلو. هذا اضاءة مال خدود هذا، او تقدرون حتى تستعملوه كظلال هم عادي ما يخالف، الالوان حلوة بس هو اضاءة. هذا سعره 3.5. كلش حلو مرتب. أخذت هذا الظلال، شوفوا الألوان مالته كلش حلوة الألوان مالته. هذا الظلال أخذته ب2000 أخذته. أخذت هذا الرميل، رميل مال عين ب1500. كلش حلو. أخذت الأقلام مال الحمر 2 لونين أخذت، هذا لون برونزي ولون وردي. وأخذت هذا أيضا حليب أملاح الحمام. هذا حليب أملاح الحمام تستخدموه بالحمام، يقشر الجسم، سنفر يعني تسوي للجسم تقشير. أول مرة تغسلون جسمكم مي دافي، بعدين تخلوه على جسم تخلوه على جسمكم هذا الحليب مال أملاح الحمام، تغسلون جسمكم مي حار مي دافي يعني بالحمام، وتسوون تخلون من عنده على البشرة تقشير تسووله، حتى على الوجه يصير مثل التقشير يسويه، ومبيض ومرطب للجسم هم ومقشر، شغله كلش حلو. هسه بعد عندي ايضا هذا الظلال هم اخذته، هذا سعره 2000. هذا بيه مثل مراية تعكس يعني الوجه. هذا شوفوا الوانها شقد حلوة، سعرها 2000. اخذت هذا الكريم مرطب، تقدروا تستعملوه على ايديكم على جسمكم على البشرة، وريحته كلش طيبة. هذا ب2.5 اخذته، بريحة الورد الجوري. واخذت ذني التراجي كبس، كلش عجبني ذني، شوفوها. ذني اخذتن ب1500، كلش حلوات عجبني يعني. وبنات اني قبل فترة سويت فيديو مال مشترياتي، اني عبالي هذا كريم اساس، بس البنات المتابعات مالتي قالوا لي لا، هذا contour يحدد الوجه، بدي ينفتح قوي شوية، contour يحدد الوجه، شفته انا وجربته تحديد الوجه. واخر شي عندي هذا الاضاءة مال Huda Beauty. البنات قالوا لي اذا جربتيه قولينا عليه، كلش حلو، كلش حلو شغله هذا الاضاءة مال خدود مال Huda Beauty. هاي هي مشترياتي كلها، وان شاء الله تعجبكم بنات. او بنات اريدكم تكتبوا لي بالتعليقات اذا تردون استمر بالمشتريات، حتى كل اسبوع انزل لكم فيديو او 3 مال مشتريات، واذا تردوني استمر بالطبخ حتى اسوي قناتي كلها طبخ. فراح اشوف التعليقات الاكثرها، وان شاء الله اللي تريد مشتريات اسوي مشتريات، واشوف اذا التعليقات اكثرها للمشتريات راح اسوي قناتي كلها المشتريات مال مكياج، واذا شفت التعليقات اكثرها للطبخ راح ان شاء الله اسوي القناة مالتي يعني هم طبخ وهم مشتريات ان شاء الله. واذا عجبكم فيديو لا تنسوني بال like والاشتراك بقناتي. مع الف سلامة، bye bye.